تحيدات من الفيش ديالها، الخيط هذا تحيد من الفيش ديالو باش كيوصل للنص. نوريكم نحيد هذا الفيش باش نتديو معاه نردو لوسطو. ها هو الفيش. قبل ما نتديو الخيط غنحاولوا نحلوا هاد البلاصه هادي باش ندخلو فيها الخيط. باش نحلوها خاصنا شي حاجه رقيقه بحال البانس بلوزي بحال هكا، ونردو البال اللي دينا نعطيو يدينا. الطريقه ديالها صعيبه شويه حيت مزيار بزاف، شي كان مزيار ونحاولوا نحلوه ونرجعو نحاولوا نتديو الفيش مع الخيط. ديما نبارك عليه شاد مزيان، نقدروا نزيدو شويه من تحت هنا البلاصه هادي، ولكن نحاولوا نشدوه بشي بانس نفوسيو بشي بانس ولا سميتو وناخدو شويه ديال هاد الفرصه نبرونشيو الفيش بلاصتو ونسدو هاد الكوفيره هادي ونبرونشيو الفيش ديال الضو. ديك الساعات نشوفو واش درنا جاهز للخدمه ولا والو. واخا كنسالو نشدو النص ما يجوش لينا هاد البلايص هادو، هاد الخيط هذا ما يجوش لينا هاد البلايص هادو. المهم غنكوفيو هاد البلاصه هادي ونبرونشيو الضو على بركة الله. نشوفو واش درنا شي حاجه. نبرونشيو الضو بسم الله على بركة الله. كاين مشكل، كاين مشكل، باقي كاين المشكل. نرجعو نحلو كاين مشكل هكذاك. الطماس ما كيوصلش مزيان، كيبان لي بهذاك اللون كيوصلش الطماس. ناخد كوفي هكا على بال 220 فولت 220 فولت ما ساهلش، كاين مشكل. خلاص داير شنو مشكل. كاين شي مشكل خلاص نديرو القضيه هي كاش بس نديرو شويه برد. خاصنا نرد ديما البال مع البوز ديال الضو. الفيش ديال الضو ديما نرد مع البال واش نبغيو ولا ما نبغيوش، حيت كل مره كنتيستي كنساه. المهم هادشي المقادير ديال الالكترونيات خاصك نقدر تلعب الضو على حد الجميع. المهم باقي نقلبو على المشكل اللي كاين. المشكل مازال لقينا المشكل نحلو المشكل ديال الهاده هادي. كنا لقينا هاد الفيش هذا مقطع، هذا اللي مقطع رديناه في الاتجاه. دابا كاين شي مشكل اخر مازال ما عرفنا فين. راه ما صديت في العواز. غادي نحاولوا نشوفوا هاد سميتو الغلط، غنحاولوا نحلوها ونشوفوا ياك ماشي منها فاش كاين ديفو. يلاه قولوا هاد الفيش هادو. الهاتي ديما كتحرك كتزعزع، ضروري نلقى فيها شي ديفوات بحال هادو. ضروري هاد الفيس هذا ما مزيانش على الفاز ديالو، ما مزيانش على هاد الفيس هذا شتو كيخرج هو هادو. ما كتشوفوا حيدنا البوطون ديال الهاتي. المهم حيدنا ليه الفيشات باش نحيدو من الهاتي الفيشات بجوج. فاش دورنا لهاد الجهه هادي لقينا الفاز محيد من بلاصتو. شتو هادو هو الفيس محلول كما كتشوفوا.
الفيس غنحلو وغادي نحاولوا نرجعوا الفاز لبلاصتو ونزيرو بالفيس ونعاودوا نرجعوا المونطيو للهيلثي ونشوفوا واش غادي يخدم ثاني ولا غادي يكون شي مشكل اخر. عاودنا على مشكل واحد قديناه وخرج مشكل اخر. المهم مزيان كما كنقولوا الهيلثي ديما كتكون كتزعزع مع قوه الخدمه والخبره. ضروري خاص دير لها الماتونس ديالها ضروري مره. المهم الا كانت عندك شويه ديال الصبر وشويه ديال سميتو تحلها وتقلبها والمهم دير لها الماتونس ديالها كتلقى فيها بحال هاد المشاكل هادو مع المرات كتوقف لك خدمه وكتخليكم طال. المهم تبعوا معايا الخط. بالنسبه لهاد الفيس غادي نحلو باش نرجعوا الفاز لبلاصتو كما بقى صحيح والضربه هي اللي درت هاد الحاله هادي الفاز لبلاصتو كيبان ليا ماشي هو هذا ما دخلش بلاصتو علاش غادي نخرجها الفيس هو رجعت بلاصتو غادي نحاول نديرو مزيان غنشوف نرجعو حتى للهيد في بلاصتو نديرو الهيد شفتي نتوما هو الفيس كيرجع بلاصتو ما فيناش في البلاصه هادي كان خارج تحل بوحدو تحل الفيتاس ديالو بوحدو ونوريكم كيفاش رجعنا دابا نزيرو اما مزيان نزيرو من تحت هو ها هو الشكل النهائي كما كتشوفوا الله الشيء ما كيحتاجش هاد البلاطه سميتو هذا غير في الداخل ديال البوطون راه المهم شركه درت حساب هاد البلاطه هادي وهادشي كامل نحاولوا نحطوا هذه بلاصتها نحاولوا نردوا الفرق هادو الخير بلاصتهم اول فاش ديال الجهه هادي كيكون طويل شويه نرجعوه نرجع المهم نحاولوا نديروها هي الاولى بلاصتها هذا نرجعو لحد هكا هكذاك هذا كما مثلا كيش تحط كاين هادي بالنسبه للبلاصه هادي كتحط هنايا بالنسبه للفرده ديال هاد البلاصه هادي كيكون فيها الفيسات غادي ناخدو الفيسات ديالو ونزيرو شي خاص مزيان باش نرجعو للصوب ضروري الماتيريال ديالك دير الماتيروس الماتيريال حديد سميتو هذا الموين ترونسبور ديالك موطو بيكالا طوموبيل ضروري تقتل عليهم ضروري كيطلع بحال هاد لي زومبون خايب يمشي شي بلاصه ما تقدرش تمشي تيخلا تخدم فيه تبقى خدام وتوقف فيك الهيلثي راه مشكله الدوائر اللي خاصك تاريها هذا اللي خاصك تعملها نقراو الخدمه ديالنا المعاناه ديالنا بعض المرات تنكونوا واقفين على شي حاجه بحال اضطريت باش نتقادها حرد لي بلي ولي باش ما تخصنيش غادي ضروري نخدم بها ضروري ديال الفلاش اش بان لكم قد داك الخيط كيبان لي معصب نردو البلد وجهي هاد البلاصه هادي منغمس المهم الله غادي له ونجدو بالله هلا ها هي ضرب معلم ولا ماشي معلم حاولوا على هادي المهم هذا مكان مشينا نخدو واحد المشكل لقينا مشكل ثاني المشكل الاولاني اللي لقينا ديال هاد البلاصه هادي هذا تحيد الخيط من هاد الفيش هذا باش كيدوز الراس وملي سوليناه ودينا بلاصتو لقينا مشكل اخر ضل واحد شويه ولقينا مشكل اخر المشكل الاخر لقينا في البطون كيما ورينا لكم لقينا مشكل في الفاز وسط بلاصتو فمزياش الفيس ديالو ما مزياش المهم هادشي كان المهم جوج مشاكل اللي كانوا في هاد الهيلثي هادي باش نرجعو لها ان شاء الله.